السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد طبعا غياب ده ما يمكن لأكثر من شهر أو 2، فرجعنا لكم مرة تانية وطبقا لما طلبه معظم دارسي اللغة الإنجليزية، وخاصة في كليات اللغات والترجمة أو الآداب، اللي هم لما يجوا يفتحوا كده قاموس ديكشنري، يجي يفتحوا قاموس مش عارفين يتصرفوا ازاي مع الرسم اللي قصاد الكلمة، لأن كل كلمة في القاموس اللي هو الخاص باللغة الإنجليزية يجيب لك الكلمة مكتوبة وأمامها إيه زي كده عبارة عن رموز. الرموز دي مش عارفين يفكوا الشفرة بتاعتها. الرموز دي ما هي إلا أصوات أو نطق الكلمة، يعني ولنفترض في كلمة فيها أحرف سايلنت لا تنطق، فالرموز دي لا تحتوي على هذه الحروف. فعلشان كده لازم تخلي بالك من كل صوت زي ما احنا نشوف مع بعض، وده اللي هو البارت 1، يعتبر البارت 2 الجزء الثاني، وهناخد ان شاء الله الجزء الثالث ونركز في كل صوت. انت كمبتدئ في اللغة الانجليزية وهتمسك قاموس، سواء كنت الكلام ده ممكن لاصحاب اللغات اللي هم في كليات اللغات او الخاص بقسم اللغة الانجليزية، ولو واحد برضو عايز يتعلم اوكي مفيش اي مشكلة، ولكن يعني مهتمش قوي باسم الصوت زي ما هو يهتم بالسماع للصوت والرمز بتاعه، إن بالشكل أو باللي هو الشكل أشوفه كده بعينيا، الشكل ده يبقى نفس الصوت اللي هو كذا. سيبك من الأسماء خالص، زي ما احنا نشوف مع بعض الموضوع بسيط وتركز معنا. طيب أول حاجة زي ما احنا نشوف دي اسمها ال IPA. إيه يعني ال IPA؟ اللي هي International Phonetic Alphabet Chart. IPA International Phonetic Alphabet دي التشارت اللي هي العالمية للأصوات الهجائية في اللغة الإنجليزية. طيب على سبيل اللي هو الحصر هنشوف مع بعض هذه الأصوات. طيب هنا إيه يعني ده؟ ده اسمه اللونج إي. اللونج إي يعني إيه اللونج إي؟ لما يكون عندي إي خلي بالك منه، اسمه ايه؟ اسمه اللونج اي. زي مثلا كل صوت من ده تحته الى الكلمه الخاصه بنطق وقس على ذلك. اول ما الاقي كده يبقى انا عندي يا اما اي يا اما عندي اللي هو اي يا عم عندي اي. هما الاثنين صح في النطق. ازاي؟ ما يكون نيد نيد او ريد. اوكي مش مشكله، انا اركز في الكلام المكتوب يبقى need read. طيب انا عندي هنا اسمه اي ولكن النطق بتاعه الصحيح اي اللي هو زي مثلا sit. اوكي زي sit. طب الرمز اللي عامل زي اليو وعامل زي يعني ودن من هنا ودن من هنا، ده زي الاو. بوك اشوفه يبقى الحرف ده او الصوت ده زي او. طب هنا اسمها اللونج اللي هي اللي زي اليو وجنبها نقطتين على اليمين، زي مثلا كلمة تو زي كلمة ايه؟ تو. نركز. طب هنا حاجة زي الاي والاي كده مقلوبة واسمها الهير. اوكي هير زي مثلا here. طيب حاجة زي الاي وجنبها اي زي ما احنا شايفين الصوت بتاعها ايه؟ pay day clay وانت ماشي اسمها ايه؟ pay day. طيب الصوت ده هو اسمه الاي زي ما احنا عارفين، ولكن النطق بتاعه 10 ما اقولش 10 لا، اسمها ايه؟ 10. طيب هنا عندي حاجة ايه زي الايه بس مقلوبة، يعني كأنها كده
زي الايه بس مقلوبة. وساعات بيقول لك اللي هي ايه شوا، بس شوا هنشوفها بعد شوية. دي اسمها act. نركز في حرف الاي اهو act. اوكي act اهو act. يبقى هو ملأ الكلمة دي كده وهو كده، يبقى ده الرمز بتاع الكلمة اللي هي دي act act. طب هنا في الانجليش الحرف اللي زي التلاتة، الصوت اللي زي التلاتة وجنبه نقطتين اللي هو الوورد، هتلاقي في القاموس كده او كده، يبقى ده نطق الكلمة دي اللي هي word. اوكي word. طيب اللي زي السي وجنبها نقطتين زي الاو اقل من دي اللي هي صوت صوت. اوكي صوت. وهتلاقيها كده والار كده بيجيبها لك فيه كأنها مخفية شوية يعني صوت. لو انت قلت صوت اوكي صوت تمام. طب اللي زي اليو وجنبها الآل المقلوبة دي اسمها tour tour tour. نركز. طب لو مثلا السي وجنبها اي زي توي، هتلاقي كده توي ايه توي. طيب الآ كده يمكن مش باينة وجنبها اي شبكة فيها فقفاها كده، يبقى فات كات. في القاموس هتلاقيها ازاي؟ كلمة كات مثلا كده كات، لانه في القاموس مش بيجيب لك حرف السي زي ما هو، لا النطق بتاعه سي يبقى انطقه كي يبقى كي، انطقه مثلا سي هيبقى يعمل لك ايه؟ يعمل لك اس. الكلام ده يمكن طلبة الجامعات عارفاه، ولكن ألف ب في الكلام ده كله لازم تخلي بالك اول ما افتح القاموس اعرف ازاي انطق الكلمة دي، اشوفها ازاي. طيب هنا مثلا زي قلنا الكلمة دي الصوت ده اللي هو بيسموه كاب ساوند. اسمه ايه؟ كاب ساوند كاب ساوند. زي مثلا كلمة بط بط، هتلاقيه ازاي في القاموس او كده بط، زي مثلا كاب كلاب وانت ماشي. طيب الآ ساوند زي البارت. اوكي بارت، وتلاقيه برضو في القاموس كده بارت. اوكي اسمه ايه؟ بارت. طيب اللي زي الدي دي الصوت ده اسمه اللي هي نوت نوت نوت. طيب هنا الاي وجنبها الاي المقلوبة دي اسمها ايا ايا وير وير. اوكي مقولش وير وير. اوكي وير. هتلاقي زي كده برضو وير. طيب الاي وجنبها اي، النطق او الصوت بتاع حرف الاي لما يكون لونج، لما يكون طويل، زي مثلا كلمة ماي باي واي. مثلا كلمة ماي تلاقيها كده، اعرف انه دي ماي، نطق الكلمة دي ماي. طب اللي زي الدي بس مقلوبة كده وجنبها العلامة دي مش بعرف ارسمها انا اساسا يعني لو العافية رسمتهم هتلاقي ايه؟ هتلاقي هاو هاو. الكلمة هتلاقي عندك كده اهي اتش هاو. الكلام ده بس يعني براكتيكال، انت بقى تدرب عليه مع نفسك وشوف. لسه طبعا احنا مستمرين وكمل يعني ما خلصناش، ولكن على السبوره خلاص كده. فان شاء الله لسه معانا اللي هو البارت 3 يعتبر من اللي هو الاي بي اي اللي هو International Phonetic Alphabet Chart. اوكي ونركز مع بعض ولسه راجعين لكم برضه. We back again. لسه مستمرين مع ال IPA يعني قلنا International Phonetic Alphabet Chart. طيب فخلي بالك من غير الكلام اللي احنا بنقوله ده عمرك ما هتعرف
انك how to use dictionary، كيف تستخدم القاموس، لانه الاي بي اي ده بيجيب لك اللي هو كل الاصوات، الفاول والكونسونانت والحاجات اللي فيها خلاف دايما. يعني انا من غيره مش هعرف نطق الكلمه. انا ليه بستخدم القاموس؟ القاموس انا جيت مثلا ولنفترض كلمه كينج، انا مبتدئ ومش عارف الكلمه دي يا رب انا النطق بتاعها كينج ولا كاينج. طب يعني اعرف ازاي؟ افتح القاموس، هروح الاقيها بالشكل ده كده، يبقى كينج والجي الان جي مع بعضها بيقول لك كينج. لقيتها والله كده يبقى كده كاينج. فانا عرفت النطق بتاعها، ويعني اذلت اللبس من ذهني وعرفت ازاي انطق هذه الكلمه. ونكمل مع بعض الاصوات اللي عندي. البي كلنا عارفين البي، با اللي هو الصوت بتاعها، زي مثلا بيج بيج. طيب البا اللي الخفيفه، اللي بيسموها خفيفه يعني سوفت، لانه في عندي الهارد اللي هو الثقيله زي ما بنقول، وفي اللي هو السوفت الخفيفه. في ب لبيد، ت لتايم، د لدو did، راح تقيس على ذلك. نركز عند العلامتين دول مع بعض، نركز مع بعض. ايه يعني تي وجنبها زي حرف الر؟ الله الله الله، ايه يعني تي وجنبها ر؟ طب يا رب يعني تر ولا مين ولا تجي ازاي؟ تي يعني ت، والعلامة زي الر اسمها شا، شا، يبقى تش تشا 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 تشا. مثال زي مثلا كلمة فيوتش فيوتشا، يبقى هتلاقي العلامتين دول في النص هنا، فيوتشا فيوتشا فيوتشا. طيب كلمة فيوتشا هتروح تكتب كده اف، هتلاقيها مرسومة كده اف، وبعدين علامة زي الره كده، ولونج او، وعندك التي وتشا وآ، هيبقى فيوتشا فيوتشا. نركز في الكلام ده، فيوتشا. وانا قررت اني اشرحه باللغه العربيه. ليه؟ لانه يعني قليل اللي هو بيشرح الكلام ده باللغه العربيه، فعشان المعلومه توصل لك كعربي انت ما يهمكش الكلام ده بيتقال انجلش ولا عربي، ولكن اذا قيل لك انت عربي والكلام ده شرح باللغه العربيه هتفهم اكثر، والموضوع خلاص هيبقى زي الفل معاك. فبين هيبقى فيوتشا فيوتش، زي تشا تشير، زي تشين، اوكي، زي تشوب. هتلاقي الحرفين دول اللي هو الصوتين دول تي شا، تي يبقى على بعضها اسمها تشا تشا. طيب هنا مثلا يقول لي طب هنا برضو في حرفين تاني، تركز. المشكله في لما يكون معاك صوتين او حرفين، انا بسميهم حرفين لان اتعودت على حكايه الحروف، ولكن في الفوناتيك في الصوتيات عامه بنستخدم اللي هو الساوندز، اصوات. فهنا عامل لي زي الدي جنبه علامه كده عامله زي اللي هو كانها حرف، يعني اللي هو الرقم الثلاث مقلوب. الكلام ده اسمه دي، للدي احنا معروف بالنسبه لنا، واللي زي الثلاثه المقلوبه اسمها جا جا جا. هتبقى على بعضها جا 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 د جا د جا، بس طبعا مش هنقول د جا لما تنطق، طبعا هتقول جا. زي مثلا شوف المفاجاه هنا، كلمه درينك عمرك ما تلاقيها دي ار اي ان، يعني درينك هنا مش هتلاقيها مثلا كده درينك، لا هتلاقيها كده وتكمل. يبقى هنا شوف ازاي درينك درينك درينك. ولكن لو انا بتكلم مع واحد وقلت له والله درينك مش هيفهمني وهيقول لك انت هتألف. ولكن طبعا اصحاب اللغه وطلبه اللي هم اللغات لما يفتحوا القاموس الديكشنري هيلاقوا الكلام ده، فهو الكلام ده يعني نون بالنسبه لهم. طيب يبقى drink drink drink. طيب هنا برضو الكي اللي هو الكا كيلو
ما اقولش هنا اللي هو جي اهو جا، يبقى هنا اقول go fine vet. طيب هنا نركز برضو في العلامة دي اسمها ثيتا اللي هي الث في اللغة العربية، وفي الانجليش برضو ث، لان احنا في اللغة الانجليزية ما عندناش ث، العربي بس اللي هو فيه ث، ولكن اللغة الانجليزية ما فيهاش ث، علشان كده اللي الرمز بتاع الث اللي هو تي اتش اللي هو الث، زي thin وزي think زي thought براحتك. طيب يبقى هنا ايه thin. اول ما عشان كده ايه فايدة الاي بي اي تشارت؟ لما الاقي مثلا كلمة زي كده، طيب وهي جات لك واحد سألك طب يا رب هي الكلمة تنطق ايه؟ طب هل ذا ولا ثا؟ الكلام ده ليس له قاعدة ثابتة، ومن الشواذ، لكل قاعدة شواذ، وهنا من الشواذ في اللي هو النطق هذه الأصوات. طيب أقولها ذا think ولا أقولها think؟ أفتح القاموس هلاقي الكلمة دي كده think، يبقى خلاص عرفت إنها think ولسقت هنا think. أشوف أي مكان في أي comprehension في أي مثلا listening أسمعها يبقى أعرف إنه think. ضل لسانك اللي هو إيه think اللي هو think. طيب برضو زيها اللي هو العلامة دي اللي هو زي الواو المقلوبة، وعندها علامة كده هنا وهنا اسمها ذا، يبقى هنا ذال باللغة العربية، ذال مش ذاي، ما اقول ازاي ذال. زي مثلا كلمة ذات برضو نفس الموضوع، افتح القاموس لقيت دي يبقى ث، لقيت دي اللي هو ذا، يبقى هنا ذات وهنا think وهنا ايه think. طيب الاس معروفة ساوند زي سي، طب الزا ساوند زا وليس ذال، زا زي زاي هتبقى زو. طب نخلي بالنا برضه هنا في الحتة دي اللي زي الر شا زي مثلا short she short، يبقى اللي زي الر دي لما لها كده اعرف ان اللي هي شين باللغه العربيه تعادل الشين باللغه العربيه. طيب عندي اللي قلت عليها بدري لوحدها جا ساوند زي مثلا treasure measure يبقى نخلي بالنا casual نفس الموضوع. ام اللي هو milk ملك. الان المعموله كده دي الان جي مع بعض تخرج من هنا ان هيبقى كينج. الاتش طبعا الها ساوند زي الهوت زي الهي هات هاند براحتك. طيب الار زي الر النطق بتاعه ر، ما اقولش read نقول ايه read. وده كان اللي هو الاي بي اي تشارت اللي هو International Phonetic Alphabet، الخريطة بتاعة الحروف في اللي هو العالمية في الصوتيات، وعرفنا ازاي نستخدم كل صوت للناس اللي عاوزة تتعلم صوتيات. ده الاي بي في الصوتيات، يعني ده الالف ب في اللي هو علم الفونيتيك او الفونيتكس اللي هو الصوتيات، من غيره مش هتقدر تروح ولا تيجي، لازم تخلي بالك. وفي الصوتيات عامة انت بتتعامل مع sounds not letters، يعني مع اصوات وليس حروف، فنخلي بالنا الكلام ده مهم جدا. وخاصة الناس بتخطأ دايما في الثاء، خلي بالك الكلام ده كله سهل، ولكن ثاء في تشا في الشا في ذا ساوند، خلي بالك جا في جا برضو اللي دي جي، فالكلام ده كله تاخد بالك. ولو في اي يعني مشكلة في نطق لكلمة معينة نشوفها برضو مع بعض في اللي هو الكومنت. Thank you for watching، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.